اول عميده بعت لي الكلام كان لنا اغنيه ايه بس الاول مش حب عادي كان سلمى رشيد وتوزيع اندر معتز ولحن فلما بعت لي الكلام الاول على طول الموضوع طلع معايا يعني ما اخدش وقت وفي اغنيه تانية كلمه واحده كلمات ايمن عز توزيع حازم سعيد برضه دي كانت ستايل مختلفه شويه عن مش حب عادي بس الحمد لله بتسمع هي كويس كمطرب وملحن بالنسبه لك اكيد بيبقى الوضع مختلف لما تمسك فنان يعني دايما اي حد بيلحن بيبقى خايف ان المطرب ما يغنيش الاغنيه زي ما هو عاملها بس هي يعني اضافه كبيره جدا.